أهلا وسهلا بيكم في قناتي هنور أرت. النهاردة هعمل شنطة جديدة، موديل بسيط جدا وسهل للمبتدئين. هستعمل فيه نفس الخيط اللي استعملته قبل كده، خيط الجلد الصناعي. الخيط ده عملت بيه شنطة، هسيب لكم الرابط في صندوق الوصف. والشنطة دي استهلكت نص كمية الخيط، كل بكرة كانت 100 جرام. عرض الخيط 2 سنتيمتر، ولما بيكون مبروم بيكون عرض الخيط نص سنتيمتر. بالنسبة لأبعاد الشبك موضحة على الشاشة، وبالنسبة لطول البلاستيك هيكون 36 سنتيمتر. المربعات في الشبك مربعات كبيرة، مقاس المربع 4 مليمتر، وهستعمل معاه قفل مسطرة وسلسلة معدن، وطول السلسلة متر وربع أو أي نوع من السلسلة. والقفل بيتكون من قطعتين، وبالنسبة لقفل المسطرة بيكون مع 3 مسامير بيتركبوا في ظهر القفل. هيكون معايا كمان حلقتين من المعدن، لازم يكونوا نفس مقاس جوانب البلاستيك. وهيكون معانا ايه كمان، ابرة تنظيف ومقص. زي ما احنا شايفين كل الادوات دي هستعملها. واخر حاجة معايا هي العلامات اللي هحدد بيها تقسيمة الغرز. بعد من اول مربع 1 2 3 4 5 6 7، بحط العلامة، بجيب علامة تانية وبعد من نفس المربع اللي فيه العلامة 1 2 3 4 5 6 7، وبعدين بثبت العلامة وأعد مرة تانية من نفس العلامة اللي لونها أخضر. 1 2 3 4 5 6 7، أعد من عند العلامة مرة تانية 1 2 3 4 5 6 7، وأقفل العلامة. أعد من أول علامة 1 2 3 4 5 6 7. كده أنا قسمت الغرز، وكل غرزة هتكون على 7 مربعات. بسحب الخيط من أول مربع وبعدين بدخله في المربع اللي فيه العلامة. أنا عايزة وأنا بشتغل في الغرز إن الجزء اللي بيلمع يكون ظاهر قدامي، والجزء المطفي بيكون متداري من جوه. فهدخل الإبرة في المربع اللي فيه العلامة، يبقى أنا عندي الغرزة على 7 مربعات. أول غرزة ببرم الخيط وافرده واعدله بالشكل ده. بعد كده بمسك طرف الخيط بايدي من الناحية التانية وادخله بين الغرز، وادخل الابرة في تاني مربع في الطرف واسحب الخيط. وبعدين بعد كام مربع من اول دخول الخيط، بعد 1 2 3 4، المربع رقم 4، وبسحب الخيط وابرم الخيط. الخطوات دي يعني هي خطوات مملة شوية، بس بعد كده بتبقى عادي بتتعودي عليها. هسيب صف وابدأ اشتغل في الصف اللي بعديه واعد 1 2 3 4 5 6 7. في نفس الصف اللي فيه العلامة بعمل غرزة على 7 مربعات وابرم الخيط. كل مرة بعمل غرزة ابرم الخيط واعدله بالشكل ده. الغرزة اللي بعدها هدخل الإبرة وأعد من بداية دخول الخيط، من أول مربع دخل فيه الخيط هعد 4 مربعات. وعلشان أفرد الخيط كويس بفرده من ورا من ظهر البلاستيك، وأبدأ أعد من أول مربع دخل فيه الخيط 1 2 3 4، وبسحب الخيط وابرمه. هاجي برضو هكرر نفس الغرز بنفس الطريقة، هسيب صف وبعدين أسحب الخيط من أول مربع وأدخله في المربع الموجود في صف العلامة. بعد 7 مربعات بعد 7 مربعات في نفس الصف. يبقى أنا دلوقتي الغرز عندي هتتكرر بنفس الطريقة، مرة على 7 مرة على 4. بسيب صف في النص مش بشتغل فيه الصف ده، وبعد كده 7 4 وهكذا، وبكمل الغرز بنفس الطريقة. طيب أنا عشان عندي لونين، فأنا يعني هحتاج إن أنا اقفل الفراغات دي باللون التاني. لو عندك لون واحد اقفليها بلون واحد، بس لونين بتوضح شكل الغرزة اكتر. فهنا هكرر نفس الغرزة، بدخل الخيط واسحبه على 4 مربعات. نفس الغرزة اللي عملتها باللون الاسود على 4 مربعات بكررها مرة تانية باللون الفضي. بعد كده بسحب الخيط على 7 مربعات. يبقى هي نفس الغرز بكررها، ولكن بتكون عكس الاتجاه من الناحية التانية. ده علشان انا معايا لونين. لو معاكي لون واحد يبقى هتعمليهم كلهم بنفس الطريقة، وطرف الخيط زي ما احنا شايفين بيتثبت ما بين الغرز.
دلوقتي بسحب الخيط على 7 مربعات باللون الفضي في الفراغات اللي انا سبتها في الاول باللون الاسود، وبعد كده برجع اكمل الغرز على 4 مربعات وبعد كده 7 مربعات. هوضح معاكم النمط بالتفصيل. الغرزة هتكون يا اما على 7 او 4، و4 بتكون 2 مع بعض في نفس الصف. بسحب الخيط في المربع اللي فيه العلامة، وبدل ما يكون على 7 مربعات هو هيكون على 4 مربعات. هعد من بداية دخول الخيط 1 2 3 4. بعد كده هسيب صف واشتغل في الصف اللي بعديه على طول، واسحب الخيط على 7 مربعات. نفس نمط الغرز بيتكرر بس بترتيب مختلف، او بداية الصف بتكون مختلفة، ودايما ببرم الخيط وانا بشتغل. بسحب الخيط على 7 مربعات في نفس الصف اللي فيه العلامة اللي لونها أخضر. الصف اللي بعديه على طول هتكون على 4 مربعات، وهكمل بنفس الترتيب لغاية نهاية الصف. خلي بالي هنا انا هكمل الغرز يا اما 4 يا اما 7، والصف اللي فيه العلامات بتشترك فيه الغرز مع بعضها. زي ما احنا شايفين دلوقتي الصفوف دي هي الصفوف اللي كانت فيها العلامات، هي دي نفس الصفوف واشتركت فيها الغرز مع بعضها في نفس المربعات. اختلاف الغرز او عكس الالوان دي حاجة تقدري تغيري فيها، بس هو نمط الغرزة اصلا على 4 و4 في نفس الصف، بعد كده 7 مرتين. لو كانت اول غرزة في الصف بدأت ب7، اخر غرزة في الصف هتكون على 7. لو اول غرزة على 4 مربعات هتكون اخر غرزة على 4 مربعات، وده هيكون شكل الغرز معانا لغاية نهاية الصف. لما الخيط بينتهي بمسك الخيط بالمقلوب وابدأ اخيط بالابرة والخيط. استعملت ابرة وخيط ملابس، وده بيكون شكل الخيط بعد ما بيتخيط وبعد ما بيتبرم. وبحاول قدر الامكان ان اثر الخياطة يكون موجود في ظهر البلاستيك، ما يكونش باين وانا بشتغل في الغرز. فدي نقطة مهمة نخلي بالنا منها. ابرم الخيط واخلي بالي ان اثر وعلامة الخياطة تكون موجودة في ظهر البلاستيك. بعد كده بكمل الغرز بشكل طبيعي بالنمط اللي احنا بدأنا بيه.
انتهيت من الغرز الأساسية الموجودة في الشنطة. هبدأ أشتغل في جوانب الشنطة، ولاحظ هنا عدد المربعات 1 2 3 4 5 6 7. إذا هشتغل بنفس النمط على 7 مربعات. بسحب الخيط في أول مربع موجود في طرف البلاستيك، وبدخل إبرة في المربع الموجود في طرف البلاستيك، وطرف الخيط بثبته بإيدي من الناحية التانية علشان يتثبت ويدخل ما بين الغرز. هشتغل أول غرزة على 7، تاني غرزة على 4. بعد كده أبدأ أركب الحلقة المعدنية أو أخيط الجنش. لما أجي أخيط الحلقة المعدنية هسيب صف في النص، مش هدخل الخيط في المربع اللي بعدها على طول، لا هسيب صف كامل كده ما بين الغرز الربط الحلقة المعدنية. فهكمل الربط، بعد كده هرجع أكمل الغرز بالنمط اللي احنا بدأنا بيه. كان مفروض أول غرزة بعد الجانش تكون 7 زي بداية الصف، بس أنا نسيت وبدأتها ب4. فهكمل أول غرزة 4 وبعدها 7 لغاية باقي الصف. هكمل باقي الغرز باللون الأسود لغاية آخر الصف. وصلت لآخر غرزة في الصف على 7 مربعات، فهكمل آخر غرزة، وبكده هكون قفلت الصف تماما بالغرز وغطيت البلاستيك تماما بالخيط. بكده يكون انتهى الجزء الأول. شكرا جدا على المشاهدة، تابعوني في الجزء الثاني والأخير من عمل الشنطة.